اهلا بكم في قناة فنون وحكايات. النهاردة هنعمل فكرة جديدة بغطاء الزجاجة، زجاجة المية او اي زجاجة عندك ليها غطا. هنحتاج 12 غطا، هنلزق كل 2 مع بعض بالشكل ده.
وده كان الشكل النهائي. اتمنى ان يكون عجبكم. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك ولايك وشير وتفعيل زر الجرس. دمتم في رعاية الله.